تخيل تمشي بنص الليل وحدك، شارع فارغ والجو هادي، وفجأة تسمع صوت مرة تصيح لك باسمك. تلتفت ماكو أحد، بس الصوت يرجع أقرب وأوضح. أهل الهور بالجنوب عندهم حكاية قديمة يخوفون بيها جهالهم، بس المشكلة هاي الحكاية حقيقية. اسمها النداهة. مرة تطلع من الماي تمشي فوق الهور، شعرها طويل وعيونها كلها شر. اللي يشوفها ينسى نفسه، واللي يسمع صوتها يمشي وراه كأنه مسحور. يقولون هواي زلم اختفوا بالأهوار. أبو نجم صياد قديم راح يصيد بالليل وما رجع. شافوه آخر مرة على حافة الماي يضحك ويحكي ويا نفسه، وبعدها فص ملح وذاب جثته ما لقت. بس واحد من أصدقائه يقول سمع يصيح هي صاحت لي ولازم أروح. النداهة مو مثل أي جنية، مو بس تخطف، لا، تلعب بعقلك، تخليك تشك بكل شيء. يقولون شكله يختلف حسب الشخص، يعني ممكن تطلع لك على شكل شخص تحبه أو أحد ميت وترجع تحكي وياه، وإذا رديت عليها صرت ملكها. واحد من الشيوخ الكبار يقول مرة كنت ماشي بدرب الهواء وسمع صوت مرته، بس مرته كانت ميتة من سنين. صوت صاح له نفس لهجتها ونفس طريقتها، بس هو عرف وركض شارد وما التفت وراه، لأنه مو كل نداء من إنسان، واكو أصوات نهايتها موت أو جنون أو أسوأ.